أحبك يا بعد كل الأماني، يا داري وعزتي وتاجي وكياني، يكفيني فخر لا قلت أصلي عماني وافتخر بني عماني، يكفيني فخر لا قلت أصلي عماني وافتخر بني عماني، عماني وافتخر جدا لأني عماني والعماني شيء ثاني. وإذا تبغي الدليل يجيك واسمع قصيدي وقول صح الله لساني، أنا من دار قابوس المعظم سليل المجد في خربي زماني، أنا من دار قابوس المفدى وريث العز والعلياء، مكاني ولدنا من بطن واحد ومجده تعدى مرحلة جدي فلاني، ولدنا من بطن واحد واسمه عمان أرض المروة والتفاني، عمان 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 أرض الكرم وأرض التسامح وأرض العلم وإعزاز المعاني، عمان أرض الأوائل دوم أول بلاد عمرها ما جات ثاني، عمان أرض الكرم وأرض التسامح وأرض العلم وإعزاز المعاني، عمان أرض الأوائل دوم أول بلاد عمرها ما جات ثاني. وإذا للطيب موطن فأنا أبصم بأن الطيب جنسيته عماني، تربينا على مبدأ أساسه لأجل عمان هذا العمر فاني، ومن يغلط عليها بنص كلمة نقص لسانها في أربع ثواني، تربينا على مبدأ أساسه لأجل عمان هذا العمر فاني، ومن يغلط عليها بنص كلمة نقص لسانها في أربع ثواني، ولدنا للسيوف رجال ننصر بها المظلوم والظالم يعاني على صدر السماء، تاريخ حافل يحلق فوق تاريخ المباني، لنا أمجاد ما تمحى وتشهد تقوم الفرس وبلاد اليماني، على تسيدنا البحار واسم أحمد ابن ماجد يزخرف في المواني، وجوصف تسيدنا البحار واسم أحمد ابن ماجد يزخرف في المواني، وشوصف يا بلادي وكيف أوصف ولوصفك كل عمري ما كفاني، إذا التاريخ صاح بصوت عالي لوصف عمان لا أملك معاني، أنا بسكت وبترك شطر واحد عماني وافتخر بني عماني.